حبيبتي شرطة ميلة فراغ، وليه اكتب حروف يا ابني مش هينفع اسمك؟ يا حسن. ما انت في قلبي ساكنة القلب، وعارفة قلبي إيه؟ قصتي وحالي. يا ابني مش هينفع. ومين اصبر يا جدع، مش هينفع بقول لك. الفيديو ده مش هينفع، هنشحططه. انت بتنفسن عليا ليه؟ يا ابني مش بنفسي بالعالي ليه؟ مش هينفع. هو ايه اللي مش سيبنا غني؟ مش هينفع، صوتي تعبني. ولا اكتب حروف اسمك. ايه ده عليا يا ابني ايه ده؟ مش عارف اجيب التيمه اللحنيه بقى. لحنيت ايه سيبني ده؟ انا اغني، انا ايه جايبها ده؟ انا مش جايبها. هينفع، الطقم هيتحرق. ده هنروحوا في داهيه في ابو زعبل انا وانت. ابو زعبل ايه؟ ما احنا اهو. ما ينفعش، ده ما ينفعش. اصبر لما نقلعوا الطقم ده. اصبر يا ابني. انت انا بطلت غنى بسببك. ليه؟ عشان انت كل لما اجي اخش في الطبقه العاليه تروح انت ما انا صوتي داخل. بيوجعني. هو انت اللي اصبر بتغني؟ بقى. ما انا اللي مش بغني، بس بحس بحرقان سيبني في بس، زوري. سيبني. يا ابني ولا اصبر. اكتب حروف. انا ابن كلب اللي قعدت معاك وانا غلطان اللي جيت هنا. وسع يا عم وسع.